من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله سبحان الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. صدق الله